De démontage. باهي، donc نتعداو توا لل deuxième année. جماعة ال première année، bon، هذايا هو اللي يخصكم، هذايا شنو اللي لازمكم تعرفوه في ال première année. باش نركزو توا مع ال deuxième année، باش نكملو les parties مع ال deuxième année. جماعة ال deuxième année، باش نبداو توا بال partie nouveau programme. Donc نبداو بال coupe, coupe simple. Bon، ال coupe simple ينجم يكون تابع ال première année زادا، مش بالضرورة deuxième année بركا. Coupe simple في filetage، لكن ثم partie صغيرة في ال section هذيك خاصة بال deuxième année. ال partie ات هذوما الأغلبية ينجم يكونوا تابعين للزوز. باهي، في ال coupe simple عندنا les pièces هذي. On donne ci-dessous le dessin incomplet du socle 1 selon trois vues incomplètes. هنا trois vues incomplètes. Les trois vues incomplètes معناها les trois vues ناقصين. ساعات يعطيك indication، يقول لك راهي ال vue كذا اللي complète، كمل لي الزوز الاخرين. تفهم اللي ثم واحده كامله، كمل انت الاخرين. هذوما les trois sont incomplètes. Donc نجي لهنا، قبل ما نبداو نصور نزيدو ناكدو اللي هذا راهو vue de face. باش عرفتو؟ خاطر هذه في الوسط، تحتها vue وبجنبها vue. Donc vue de face هذه elle est en coupe. باش عرفتها en coupe؟ خاطر en principe هنا ناقص الورقه، ثم A، معناها ال hachures باش نعملهم من لهنا في ال vue هذا، ويصور لك اللي هنا راه باش نقصوها هكا، نرجعوا لها من بعد. Donc هذا vue de face، هذا vue de dessus، المسقط العلوي كي نخزر من فوق، vue de dessus، باش نشوف الشكل اللي باش نشوفه هنا باش نصوروه هنا. Vue هذا vue de dessus، وهذا ال vue de gauche. Vue de gauche باش نعملوه، نشوف من بعد اللي هو section. باهي، نبداو سيدي ال vue de dessus، باش نكملو ال vue de dessus خاطر الاخرين des coupes. نكملو ال vue de dessus كل. كي نخزر الفوق من ال pièce باش نرى الخط هذا très fort، خط هذا très fort، خط هذا très fort. ثم خط اخر كيما هذايا في ال zone هذايا يظهر، نخزر من فوق يظهر اللي هو très fort. عندي perçage من هنا، deux perçages كاملين، لكن ال quatrième ما هواش مصور. Donc باش نصور ال perçage هذايا، ثم perçage ناقص لهنا في taraudage، ثم deux diamètres، ثم lamage هنا، perçage كبير و perçage صغير وفيه taraudage. Donc باش نجي نبداو الساعة ب les traits ونشوفو les perçages. نبداو بال traits هذوما، deux traits forts هذوكم حكيت عليهم، هذوما deux traits forts. من بعد هذوما deux traits اللي هما هذو يجون مقابلين هذو، هما بيدهم deux traits forts. من بعد ال perçage، ال perçage الصغير الاولاني نجيب ال compas ونعمل cercle. ال perçage، ال taraudage، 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 3/4 de cercle، خلي ربع ناقص. ال perçage الكبير نتاع ال lamage نعمل cercle واضحه باينين، كي نخزر من هنا تبان cercle كبيره، cercle صغيره، ونزيدوها 3/4 de cercle فوق ال perçage الصغير خاطر هي تابعه ال perçage الصغير. نذكركم 3/4 شفناه بكريكا اللي هو صوروه لبرا في ال taraudage. باهي، هذا كملنا ال vue de dessus. توا نمشيو لل coupe. باش نشد ال pièce نعمل coupe كيما مصور في ال plan هذا، باش نقصو ال pièce هكا حسب ال coupe AA اللي هو مصور لهنا في الورقة. هذاك ال coupe AA الموجود، النتيجة باش نكتبها في ال vue هذايا. نتيجة ال coupe باش تكون في اتجاه ال flèche، باش نخزر منا، معناها باش نخزر من هنا، معناها أنا في الورقة في ال vue de face باش نصور الوجه هذايا، باش نصورو لهنا vue de face. Donc اللي هنا، donc ايش عندي؟ عندي ال perçage باهي، عندي اللي مقابله كيف كيف deux traits forts، هذا deux traits forts، diamètre نتاع ال cercle. باهي، من بعد اش عندي؟ عندي توا ال détail هذا هاك، يجيني trait fort عندنا trait، l'arrondi هذه باش تولي خط مستوي كي تشوفها مقابلة، deux traits forts منا ومن اللي هي مصورة لهنا. نعمل هنا باش ناخذ ال compas ونعمل كان بال ordinateur باش نعمل copier coller. اللي موجود غادي باش ناخذ les mesures نتاعو. نجم بالمسطره زاده بالمليمتر، compas اسرع كي يبدا عندك compas باهي. هاو باش تهز compas باهي في ال synthèse، معناها مكبوس بالكدا ويكون واحد باش نجم تخدم به، يسهل لك الخدمه. donc نهز ال rayon هذاك، ناخذ ال mesure هذيك، نحط point من و point من غادي، حصلت على ال diamètre. توا ال hauteur profondeur نتاع ال lamage، باش ناخذ بالمسطره ولا بال compas نفس ال mesure هذيك باش نعمل point غادي. من بعد ناخذ المسطره باش نستوي الخطوط هذوكم به. من بعد نفس الشيء بال compas والا بالمسطره، تنجم تاخذ بال compas diamètre نتاع ال perçage. انا حبيت نوريكم منين خديناه، منين جا ال perçage هذاك. من بعد ال taraudage كيف كيف deux traits fins ناخذوه غادي. من بعد شنو اللي مازال؟ حتى شيء. باش نعملو hachure. نذكركم ال hachure المسطره كي تاخذ l'inclinaison، ناخذو inclinaison à peu près بين 45 و 60، معناها ما تميل ما تعملهاش ويقفى برشا المسطره. ستيلو ساعات ما تعملهاش هكا برشا وما تعملهاش مايلة برشا، donc à peu près حسب التقريب هذاك l'inclinaison تاع les hachures. Les hachures ننصحكم ما تعملوهمش قراب ياسر لبعضهم، راك تتعب وتفسد الورقة وما تجيش باهيه. هذيك نعملوهم صغار، نعملوهم قراب لبعضهم كي تبدا pièce صغيرة برشا نعملوهم هكا قراب. كي تبدا pièce كبيرة كيما هكا نبعدوا les hachures كيما عاملهم انا في الورقة تو، نبعدهم على بعضهم، هنا كعبه هنا كعبه هنا كعبه. هذه الملاحظة الاولى. الملاحظة الثانية يلزمك تاخذ خط منهم اللي تصوروا هنا تكملوا بنفس المسطره في الشيره الاخرى، ومن بعد تاخذ تستوي عليه الخط هذاك، خاطر هذاك باش ما تجيكش hachure هذه هكا والاخرى l'inclinaison مبدله. donc نفس الخط تاخذ عليه مستحسن الخط اللي عملته منه تكملوا من الشيره الاخرى. عملت خط مثلا هذا تكملوا من الشيره الاخرى، عملت خط هنا حاول تكملوا منه وتاخذ تستوي عليه، تاخذ عليه ال niveau نتاع l'inclinaison، ما تبدلش l'inclinaison نتاع les hachures. Les hachures en traits fins ما ننصحك خليه اخر حاجة بعد ما تكمل، خاطر التفسيخ نتاعهم بليد les hachures، donc تخليهم اخر حاجة بعد ما تكمل تفسخ les hachures نتاعك. باهي عملنا les hachures. باش نتعداو توا، هذه اسمها ال coupe à A، باش نتعداو لل section. Donc ال section هنا اذا كان طلب منك vue en section تعمل section. شنو هو section؟ Supposons باش نعمل section تاع هذه، supposons هذه طلب مني section، ما طلبش مني coupe. Bon question ناقص هنا يلزم يحدد لك شنو. Donc هنا طلب مني coupe وهذه section، نفترض هذه طلب مني section، شنو اللي يتبدل؟ باش نجيب ال gomme نفسخ هذه، نفسخ هذه وهذه وهذه، خلي كان les parties coupées. هذيك هي ال définition تاع ال section، نصورو كان les parties coupées، كان les zones اللي خاصها ال coupe، ما نصوروش les perçages فارغين كيما هكا. القاعدة الثانية نتاع ال section ما صوروش les traits cachés. Supposons عندي trait caché، نفترض ما عنديش انا trait، supposons عندي trait caché من هذاك ما صوروش، هذاك يتفسخ، صوروا كان les hachures هكا هو. هنا نخلو les taraudages هذاكم خاطر ما هواش caché، ونصوروا كان les parties coupées. نجربوها تراه على ال pièce نتاعنا. هذه هي ال pièce نتاعنا، باش نعملو coupe، باش نقصوها coupe B B، باش نقصوها هكا، معناها حاجتي بالطرف هذايا، هذايا كله باش يتنحى، نحكي على ال section مش على هذايا. Donc باش نخزر كان بالشيره اللي منا، وما عادش نخزر من اللي وراه، وراه ال flèche ما عادش نخزر له هذايا، نخزر كان ال partie اللي منا. Donc نجي لل pièce، كيفاش باش نقص هكا في ال pièce هذه؟ معناها باش نعمل coupe كيما هكا. Donc شنو اللي باش يظهر؟ باش يظهر ال partie هذه hachurée، ال partie هذه hachurée هكا هاو. Donc باش نجي لهنا، اول حاجة نعمل ال charnière كيما شفنا بكريك، العرض نتاع deux vues diagonale اللي متلفت vue de face. ومن بعد باش ناخذ l'axe، l'axe مهم برشا، l'axe هذاك يعطيك ال symétrie، يعطيك ال centre باش تبدا بيه انت تعمل les mesures على l'axe، تبدا روحك في l'axe. Donc عملنا l'axe عادة يبدا مصور ما تخافوش. Donc نجي ناخذ نعمل copier coller نتاع كيما عملنا بكريكا les mesures هذوكو à partir من l'axe. كيف كيف ناخذو diagonale وناخذو ال perçage، الثقب الكبير، perçage الصغير. ومن بعد ال perçage الكبير، ال lamage هذاك، ناخذ ال mesure نتاعو يا اما من هنا والا من هنا، كيف كيف. هنا باش نوريكم منين الحدود نتاعو. هون نجمو ناخذوهم من هنا، اوضح. donc هذاك ناخذو بيه كيفاش نعملو copier coller نتاع ال détail هذا، ال perçage هذا، خاطر باش يتعاود فهمنا. باهي، لكن لهنا ما نسكروش من هنا، ما نسكرش من هنا كيما شفنا بكري، نصورو كان les parties coupées. donc لهنا شنو باش نعمل؟ باش نسكر les autres parties ونخلي في الوسط فارغ هذيك، ونعمل ال taraudage في ال section، نعمل الخطوط نتاع ال taraudage ونكمل ب les hachures. donc هذايا هي ال section. اش معناها؟ معناها عبارة على coupe اللي تعرفها العادية، لكن ما نعملوش الخطوط اللي في الوسط هذوما، ما نعملوهمش وما نصوروش في trait caché. كي جا عندنا trait caché هنا، ما عندناش heureusement. عندنا trait caché، شو ما عندناش؟ عندنا trait caché هنا، ها هو trait caché. Principe ثم trait caché من هنا، ما عملوش trait caché، صوروا كان les traits coupés.